بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد أبدا أبدا، ملء السماوات والأرض وما شئت من بعد. أحق ما يقول العبد وكلنا لك عبد. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على رمضان وعلى القرآن. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم احشرنا تحت لوائه، اللهم أوردنا حوضه، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم بلغه منا السلام. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا بما يعطيك إلا أعطيته. اللهم لا تدع لنا دينا إلا قضيته، ولا عاصيا إلا إليك هديته. رب اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت. لا ملجأ ولا مفر منك إلا إليك، نستغفرك من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك. اللهم أوصلنا إليك، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا، واعصمنا فيما بقى من عمرنا. نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه. نعوذ بك من الكفر والفقر، نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم يا رب العالمين، أنخنا مطايانا ببابك، أنخنا مطايانا ببابك، فلا تردنا عن جنابك، ولا تحرمنا ثوابك. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اعتق رقابنا من النار يا الله، يا الله، جئناك نادمين فلا تردنا خائبين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم حرر المسجد الأقصى من دنس الظالمين وجرم المجرمين. اللهم كن مع أهلنا هناك، اللهم كن معهم، اللهم اربط على قلوبهم يا ربي، كن مع المرابطين حول الأقصى يا ربي، كن معهم. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعدائهم ومن خذلهم ومن تواطأ عليهم يا ربي، منعنا عنهم فمن يمنعك وأنت الله. اللهم كن مع المظلومين في كل مكان من بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، واغفر لنا أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.